c'est dans Je 10 regarde secondes. la caméra, je regarde où? Non, la caméra. Ok. Quand je vais te poser des questions, tu vois venir, Tu réponds à la caméra. tu vois directement. السلام عليكم، معكم مهدي عواد اخصائي في التغذيه. اليوم تلاقينا باش ندويو على كيفيه التغذيه بالنسبه للناس اللي عندهم داء السرطان. اول حاجه كنبغي نشكر لاباج فان بوزيتيف بور هاد لوكازيون اللي كتعطي الاخصائيين في التغذيه والاطباء وجميع مهنيي الصحه باش يعرفوا بعض الحويجات اللي هي مهمه بالنسبه للمغاربه عامه والنساء خاصه. دونك قبل ما نبداو نبغي نقول لكم على الحويجات اللي غندوي عليهم اليوم. اولا غنحاولوا نعرفوا بطريقه سهله ما هو داء السرطان، ثم الاهميه ديال التغذيه بالنسبه لداء السرطان. من بعد هذا غندويو على شنو هما الاغذيه اللي ممنوعه للناس اللي عندهم داء السرطان، ثم في الاخير غنحاولوا نبسطوا على كيفاش النهار ديالنا في التغذيه ديالنا بالنسبه للناس اللي عندهم السرطان، كيفاش خاصنا نتعاملوا معه. ومن بعد هذا غيكونوا بعض الاسئله اللي غيكونوا مباشره بوندون اللايف اللي غنجاوب عليهم او فور ا ميزور. دونك بالنسبه لداء السرطان اللي خاصو يعرف الجميع ان الجسم ديالنا مكون من اعضاء ديالنا، مثلا القلب، الكبده ديالنا الى ما غير ذلك. هاد الاعضاء اصغر جزء ديالها، الحاجه الصغيره فيها هي الخلايا اللي ما كنشوفوهاش بالعين المجرده، اللي كتبان لنا غير بالميكروسكوب. هاد الخلايا في الحياه ديالها الطبيعيه كتكاثر، يعني كتموت، وكاين واحده اخرى كتحيا. وفي هذه الحياه ديالها كيجيو بعض الخلايا اللي كيولي عندهم واحد التكاثر غير عادي، يعني كتولي كتكاثر بالزربه. هنا فين كيجي كنسميوها خلايا سرطانيه، هنا فين كيجي لو كونسير او السرطان. دونك هذا لو كونسير مناش كيجي؟ من نظام العيش ديالنا، من بعض الامراض اللي كنعانيو منها، من التلوث الى ما غير ذلك. ولكن كاين واحد الخاصيه مهمه حتى خاصنا نعرفوها، ان هذا السرطان 30% ديال الناس اللي مصابين بالسرطان، يعني من 10 الناس الا خدينا 10 الناس 3 منهم الاسباب المباشره ديال هذا السرطان هي كيفيه التغذيه ديالهم ونظام العيش ديالهم. يعني ما كياكلوش مزيان، او ما كيديروش حركات رياضيه، او ما كيتحركوش بما فيه الكفايه، او كيعانيو من الخمول في الحياه ديالهم الى ما غير ذلك. دونك هنا فين كنلقاو ان التغذيه عندها واحد، اولا تقدر تكون هي سبب سرطان، وعندها كذلك الاهميه، واحد الاهميه في السرطان. ولكن واش التغذيه، اي التغذيه الجيده المفيده للصحه، واش غتحمينا من داء السرطان او لا غتعالجنا من داء السرطان؟ اللي خاصنا نعرفوا ان تغذيه متوازنه وجيده عمرها ما غتعالجنا من داء السرطان. العلاج الوحيد هما الادويه اللي غيعطيكم الطبيب، وفي حالات قصوى لا شيروجي، يعني الفتيح الى ما غير ذلك. ولكن الوقايه كيف ما كنقولوا خير من العلاج. دونك هاد الاغذيه غتقدر، التغذيه ديالنا عفوا، غتقدر توقينا من السرطان. دونك هذه هنا فين كتكمل الاهميه ديالها. ثاني حاجه التغذيه بوندون هذاك العلاج ديالنا، الصحه ديالنا كتقدر تنزل، كتقدر تنقص الصحه ديالنا. هنا فين كتجلى عاوتاني الاهميه ديال التغذيه، انها كتعاوننا نقدروا تكون عندنا واحد الصحه اللي كتطلع بمستوى احسن ما بين الحصص مثلا ديال الشيميوثيرابي ولا ديال لا راديوثيرابي، باش نقدروا نمشيو نعاودوا نديروا الحصه الثانيه، او لا نعاودوا ناخذوا الدواء ديالنا. بعض المرات كتجي كيقول لك لا اشريف ولا ما نقدروش نديروا لك الحصه حيت عندك المناعه طايحه. هنا فين كتدخل التغذيه، ان هذه المناعه كنحاولوا نرجعوها بالتغذيه ديالنا المتوازنه اللي كتوافق داء السرطان. بالنسبه السرطان عنده بعض الاغذيه اللي ممنوع ياخذها الانسان، اللي هي 3 الاغذيه. وكاينه واحد الحاجه اخرى اللي هي واحد لا براتيك اللي كنديروها اللي غندوي لكم عليها دابا. عفوا. دونك باغمي لي شوز اللي مهم نتفاداوهم في داء السرطان واللي معروفه عند كافه الناس، وماشي غير الناس اللي كيعانوا من داء السرطان اللي خاصهم يتفاداو هذا الغذاء، اللي هو السكر. السكر، ملي كندوي على السكر يعني السكر الابيض.
سوا سنيده سوا طوبات سوا قويل سوا القالب العادي اللي كناخذوه في المغرب. دونك هذا السكر فاش كيساهم؟ اولا خاصنا نعرفوا ان السكر هو الغذاء الوحيد في حياه الانسان اليوميه اللي الانسان ما عنده فريمون ما يدير به، اللي ما محتاجوش في الجسم ديالو، ما محتاجوش بتاتا واطلاقا، اللي يقدر يستغنى عنه ما غتكون الصحه ديالو الا احسن. ثاني حاجه هذا السرطان هذا السكر عند الناس اللي عندهم السرطان كيساهم في تكاثر الخلايا السرطانيه، كيعاونها على التكاثر، كتغذى منه. داكشي علاش كيقول لك في اللغه العاميه كيقول لك جوع المرض، يعني غتجوع داك السرطان، ما غتعطيه السكر الابيض السنيده او الطوبات اللي غيخليو ان داك السرطان غيتكاثر بشي كيفيه اكبر. هذه الاولى. وكيف ما قلت لكم ان الانسان ولو ما مريضش ولو ما عنده حتى شي مرض ما خاصوش بتاتا، ما محتاجش هو السكر، الا تفاداه ما احسن. حنا في المغرب مالوغوزمون كناكلوا السكر بكيفيه كبيره جدا، فين؟ في اتاي، في الحلويات الى ما غير ذلك، خاصه في اتاي كنحليو اتاي بزاف في المغرب. دونك اللي غنقدروا نديروا بالنسبه نعوضوا هذا السكر، نقدروا مثلا نعوضوا بالفواكه الجافه، مثلا الشريحه ولا التمر او العسل الحر، ولكن ما غنكثروش من العسل الحر. دونك هنا نقدروا نديروه في اتاي باش نحليو، اولا نولفوا ان الجسم ان الفم ديالنا تعود على المذاق اللي هو باش يحلو. هذه اول حاجه. ثاني حاجه المعلبات، لي بواط دو كونسيرف، يعني اي حاجه كاينه في حك او لا اون كونسيرف او لا اي حاجه اندستريال، اي حاجه مصنعه، الاغذيه المصنعه. علاش؟ ماشي مشكل في هذوك الحاويات اللي كتكون فيها، لا، المشكل هو ان هذه الاشياء، هذه الاغذيه باش نديروها في العلب وتصبر الترونسبور، تصبر انك نشدوها من المدينه للمدينه او بعض المرات من بلد لبلد وتصبر مده طويله، خاصنا نديروها المواد الحافظه اللي غتخليها انها تبقى ما تضرناش في الصحه ديالنا. هاد المواد الحافظه هي مواد مسرطنه، يعني مواد تقدر تسبب السرطان. هذه اول حاجه. ثاني حاجه كاين بعض الاشياء ماشي اي حاجه كاينه في علبه انها ما ناكلوهاش. باغ اكزومبل مثلا كاين بعض الاشياء اللي هي طبيعيه غير مديوله في علبه، مثلا كالحليب. هو الحليب ان اليمون اللي الناس كيقول لك خذوا ولا ما تاخذوش. انا بالنسبه لي غنقول لكم الناس اللي كيشربوا الحليب بزاف حاولوا تنقصوا منه شويه. الناس اللي ما كيشربوش راه تقدروا تاخذوا هذاك الكالسيوم من اغذيه اخرى، مثلا اللوز، الكركاع، الفواكه الى ما غير ذلك. دونك هذا الحليب ماشي ما كيتعتبرش ماده فيه المواد الحافظه، لا، هو غذاء عادي غير باش كنديروا باش كنعلبوه في العلبه اللي هي عاديه. دونك قلنا السكر ما ناخذوش، اي حاجه فيها المواد الحافظه. هاد المواد الحافظه كيفاش كنعرفوهم؟ ملي كتاخذ شي حاجه غذاء اللي كتشريه في كرتونه ولا في علبه ولا في بوطه، كتلقى فيه مثلا نمره فلانيه مثلا، او لا اسيديفيون او لا ايموسيفيون الى ما غير هذا. هادو ملي كتلقى ديك لو مورا منهم 300 هاد لي زاليمون خاصنا نتفاداهم اذا كان عندي داء السرطان. وتا واخا ما يكونش عندي داء السرطان، قد ما تفاديتهم قد ما اكثر. اللي خاصنا نعرفوا ان هاد التغذيه للناس اللي دايرين اللي عندهم السرطان، الله يشافي الجميع، انها تغذيه غير متوازنه. كون كانوا كاع الناس كياكلوا بحال هكا حتى شي واحد ما غيكون مريض. دونك ما خاصش الواحد يقول لا انا مريض وكندير ريجيم اولا كندير هذه ولا لا، انا مريض كناخذ تغذيه متوازنه اللي كنت اصلا كناكلها كاع الناس كانوا كياكلوا بحالي، ما غيكونوش الامراض بهذا الشكل اللي كاين فيه دابا في العصر ديالنا. ثالث حاجه اللي غنحاولوا نتفاداوها بشكل كبير بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من داء السرطان هي المقليات، لي فريتور، يعني البطاطا مقليه، الحوت مقلي، الشفنج الى ما غير ذلك. اي حاجه كتقلى في الزيت. علاش؟ حيت هذا الزيت اللي هي مواد دهنيه ملي كنعرضها لدرجه حراره كبيره بزاف كتحرق. مثلا ملي كنحط مثلا زيت العود كنديرها في مقله باش نقلي شي حاجه، في واحد او بو دا مومون كتبان طالع منها بحال واحد الدخان. هنا هذا الزيت ملي كتحرق كتولي حتى هي مسرطنه، كتسبب داء السرطان، وحنا باغيين نقصوا من هذه المواد المسببه لداء السرطان. دونك لي فريتور يعني الزيوت المقليه ولا حتى الدهون اللي هي طايبه ومحروقه، مثلا الخليع اللي محروق بزاف، اكريش الى ما غير ذلك، هادو كاملين غنتفاداهم. اخر حاجه اللي هي ماشي ماكله، مي سي اون براتيك اللي كنديروها كانت على باز كدير غير عند في بلوس في ليترونجي كو في المغرب، مي دابا في وقت ديالنا الحالي ولا كلشي كيتعاطى الكحول وكلشي كيتعاطى، بزاف الناس كيتعاطاو التدخين. دونك هاد جوج الحويجات من الاحسن الا كنت كنعاني من السرطان نتفاداهم بشكل كبير جدا،
وكيف ما كنقولوا دائما قد ما قللت منهم قد ما احسن، واخا انا في صحه جيده، حيت الصحه ديالي الجسم ديالي اللي عطاه ليا سيدي ربي هو واحد الجسم اللي كناخذو اليوم الاول ماشي اوبودو 40 عام كنعاود نبدلو كنعاود واحد اخر جديد، لا كيبقى عندي نيش في الجسم من نهار كنخلق حتى النهار كنموت، خاصني نتهلا فيه، خاصني نحافظ عليه باش حتى هو يعاونني في الحياه ديالي طيله هذاك العمر اللي مكتب لي نعيشو. بالنسبه بالنسبه للاغذيه الممنوعه بالنسبه لداء السرطان، داكوغ. وكاين التغذيه كيفاش غنديروا هذه التغذيه المتوازنه، مناش خاصها تكون شحال مره خاصني ناكل في النهار الى ما غير ذلك. اول حاجه غنبداو بلا ستركتور ديال النهار، شحال مره خاصني ناكل في اليوم. دونك كيف ما كنعرفوا جميع حنا في المغرب كنفطروا كنتغداو كنتعشاو وكنديروا اون كولاسيون اولا اللي كنسميوه الكوتي ولا الكاسكروت في العشيه. هذه في حد ذاتها كيقول لك الناس انا حيدت العشاء لا الكوتي ما مزيانش لا في حد ذاتها ليست بغلط. المشكل فين كاين؟ المشكل في شنو كناكلوا في دوك الوجبات، ماشي في هذوك الوجبات بحد ذاتهم، مي اشنو كناكلوا فيهم. غنمشيو دقه دقه. مثلا بالفطور في المغرب كنفطروا بالخبز، غالبا الناس كيفطروا بالخبز ديال القمح ديال الدار، الزيت، العسل اولا البيض اولا الجبن مع شويه ديال الاتاي، بزاف ديال الاتاي حلو بزاف. دونك حنا شنو غنحاولوا نديروا؟ قلنا السكر غنحيدوه، دونك نحاولوا نديروا اتاي مسوس. الخبز هو مزيان علاش؟ حيت فيه الياف غذائيه اللي غتعاونني على الهضم، ياك اللي غتشد لي الطاقه مده اليوم كامل. ثم الزيت اولا الجبن اولا البيض مثلا اولا الى ما غير ذلك هما مواد طبيعيه، دونك ما فيهاش مواد حافظه. هذا غيعاوننا اننا نتفاداو هاد المواد اللي قلنا قبل لي بواط دو كونسيرف الى ما غير ذلك. كندوزو من بعد للغدا ديالنا. هنا ما كنخرجوش على الغداء العادات والتقاليد المغربيه، عفوا كنبقاو في شنو موالفين كناخذوا المغرب كناخذوا لا فاموس سالاد ماروكان، يعني بصله مطيشه فلفله الى ما غير ذلك، ثم طاجين. وهنا مره اخرى الخبز، هنا اللي غنحاول نحضي منه هو لا كونتيتي ديال الزيت في الطاجين ديالي ما نكثرش بزاف، الى انا ما كنعانيش من فقدان الوزن اولا من النحافه، ما نكثرش الزيت بزاف، نديرها بشكل عادي. الزيت العود نقدر نطيب بها غير ما تحرقش، حيت هي مزيانه للطياب ولكن ما خاصهاش تحرق. هو قطعه الخبز ديالي اللي موالف انا كناكلها اللي كتمكن ليا باش نشد حتى جوستومون هذيك الكوتي اللي كاين في العشيه. غيبقى هنا الخلاف، كاين الناس اللي كيقول لك واش ناخذ الفواكه مع الغداء واش ناخذها برا الغداء. كاين جوج الحلول، يا اما انا بغيت نستافد من ديك الفواكه بشكل كبير وناخذ الفيتامينات والاملاح المعدنيه اللي فيها وغادي ناخذها برا الوجبه بعيده عن الوجبه بواحد ساعتين، او لا انا بغيت مثلا بغيت ما شبعتش مزيان في الغداء ديالي وبغيت نزيد شي حاجه اخرى، عوض مثلا ما نزيد في اللحوم ولا نزيد في الخبز او نزيد في الدهنيات، نزيد فاكهه اللي غتخليني انني نسالي هذيك الوجبه ديالي على واحد المذاق حلو شي شويه، عوض ما ناخذ مثلا ان غاتو ولا اون باتيسري الى ما غير ذلك. غتبقى في الغداء مثلا اللي غنكثر منه لو بلوس هما الخضر. علاش؟ حتى هي بحال الخبز اللي قلنا قبيله فيها الياف غذائيه كتجيب لنا الفيتامينات والاملاح المعدنيه وما فيهاش سكريات بزاف، ما كتجيبش لنا الطاقه كثيره، يعني ما غتخلينيش نمشي فيغ السمنه. هذه حاجه. دونك الا فيها الالياف الغذائيه غتعمر لي البطن ديالي، يعني غنشبع اكثر وغيبقى هذاك الغداء اللي خديت غيبقى شاد ليا الوقت اكثر، دونك ما غنعانيش من الجوع وما غنعانيش من غيهبط لي السكر ديالي وتقدر تجيني السخفه الى ما غير ذلك. وحنا كنعرفوا انني في واحد الحاله اللي انا الجسم ديالي كيعاني بزاف مع هذاك العلاج ديالو مع المرض اللي فيه، دونك خاصني الطاقه كثيره. فاهمين؟ غندوزو من بعد لو غوتي. هنا فين كاين المشكل الكبير في المغرب، ان هذا لو غوتي ديالنا كيكون فيه اشنو؟ كيكون فيه مسمن، حرشه، الخبز، العسل، الكونفيتور ايتترا الشفنج الى ما غير ذلك. هذه الاغذيه كامله هي التغذيه غير مفيده للصحه. علاش؟ اولا حيت فيها الدهنيات بزاف، فيها ليدام بزاف. ثانيا حيت ما فيهاش الفيتامينات والاملاح المعدنيه، هي بحال كنقولوا لا كاليتي ديالها خاليه من الفيتامينات والاملاح المعدنيه، بحال كناكل شي حاجه غير كنعمر بها كرش، ما كنستافدش منها بزاف، اباغ الطاقه ما كنستافدش منها. ثم طبيعه الحال هنا كيبقى لنا ديما المشكل ديال الاتاي كنحليوه في المغرب بزاف. دونك شنو نقدروا نديروا؟ كيف ما قلنا قبيله، الا انا ما خديتش لو فروي ديالي الفاكهه ديالي مع الغداء، نقدر ناخذ اسمومون فاكهه اولا اون سالاد دو فروي، اولا الا كان الوزن ديالي نزل بزاف نقدر ندير عصير ديال الفواكه، نقدر نزيد فيه التمر، نقدر نزيد فيه الزبيب، الكركاع، اللوز الى ما غير ذلك. هذه الاولى، هذه بالفواكه، عباره عن الفواكه. الا كان ناخذ لي برودوي ليتي يعني دانون، الجبان، الرايب الى ما غير ذلك، نقدر ناخذهم.
لي ياغورت. او لا نقدر ناخذ مثلا واحد الحفنه ديال اللوز، كركاع، كاوكاو، بيستاش، نواه كاجو الى ما غير ذلك، كل واحد على قدر المستطاع ديالو. حفنه اللي هي ما كتعداش واحد 20 30 غرام، سواء كنت في الدار غنحطها غناخذها، سواء كنت خارج مثلا نقدر ناخذها من لو كوميرس من عند موز الزريعه، كلنا كنمشيو عند موز الزريعه، غير ناخذ حنا غنمشي فيغ لي شوز اللي ما فيهمش الملحه، اللي من الاحسن ناخذ اللوز خضر ما ناخذوش مقلي، او لا ما قدرتش ناخذو ما مملحش الى ما غير ذلك. داكوغ. دونك غيبقى لينا العشاء. قبل ما ندوزو للعشاء غنرجع لهاد الفواكه اللي كنسميو حنا الفواكه الجافه، حيت كاين الفرق. كاين الفواكه الجافه كتقاسم الى نوعين، هي فواكه جافه اللي فيها الدهنيات، وكاين فواكه جافه اللي فيها السكريات. بالفرنسيه كنفرقوهم كنقولوا لي فروي اولياجينو اي لي فروي سيك. بالعربيه كاين هما فواكه جافه. دونك كنقسمهم نعرفهم. فواكه جافه اللي فيها الدهنيات، هاد الدهنيات مزيانه للصحه ديالي، حيت هي دهنيات نباتيه مزيانه للقلب، مزيانه للشرايين، مزيانه لا سيركيلاسيون ديال الدم، اللي هما لوز، كركاع، كاوكاو، بيستاش، نواه كاجو الى ما غير ذلك، ماشي الزريعه البيضاء والكحله. داكوغ. وكاين الفواكه الجافه اللي هي حلوه، هي مزيانه احسن فهي كتعطينا المذاق الحلو، هي سكر طبيعي، واخر حاجه هي كتمكن لنا اننا ناخذوا شي حويجات اللي كيعجبونا عوض ما ناخذوا دي غاطو الى ما غير ذلك. دونك هاد الفواكه الجافه الحلوه ما خاصناش نكثروا منها، غير هو الواحد الا بغى مره يحلي بها عصير يدير بها شي حاجه مزيان. كنظن اننا عندنا شي سؤال. وي الوغ انا تعالجت من مرض السرطان ودابا بغيت نعرف الريجيم. تعالجت من مرض السرطان ودابا بغيت نعرف شنو هو الريجيم اللي يمكن لي نتبع باش ان شاء الله ما يرجعش. داكور. بالنسبه لو ريجيم كيف ما قلت في الاول، حنا التغذيه اللي كننصحوا بها دابا هي تغذيه متوازنه، سي با ان ريجيم، حيت اللي كيقول ريجيم كيقول بحال شي حاجه خارجه عن العاده. لا، هذه تغذيه متوازنه اللي غتمكنك انك كيف ما قلنا قبيله تعطي الحاجيات ديال الجسم ديالك اولا، وثانيا ان هذا المرض السرطاني اللي ما رجعش هو اولا بالتغذيه، وثانيا بمشيئه الله وبالعلاج. خاصك تبقى لو كونترول بشكل معتدل. دونك الحويجات اللي غتحاولي تفريهم هي اللي قلنا قبيله: السكر، المقليات، المواد الحافظه، والكحول والتدخين. دونك هادي، ومن بعد غتبعي معنا هاد الاشياء اللي كنت كنقولها دابا، يعني فطور متوازن، غدا متوازن، غودي، وعشاء متوازن. الا كان عندك مشكل انك نزل لك الوزن من بعد السرطان، حنا شنو غنديروا؟ غنشرح توتالور، غنشرح كيفاش يمكننا نتعاملوا مع هذا المشكل اللي غادي يخلينا اننا نرجعوا الوزن ديالنا بشكل عادي دون افراط. داكوغ. دونك نكملوا. بالنسبه قلنا على لو غوتي، غيبقى لنا العشاء. العشاء غالبا في المغرب كاين الناس اللي كياخذوا مثلا كيف العشاء بحال الغداء. هنا ماشي مشكل، غير هو غنحاول نقوي من الخضار، وتكون الكميه ديال العشاء ديالي ناقصه شويه على الغداء ديالي، حيت غنعس. العشاء ديالي يكون ساعتين قبل ما نعس باش يعاون الهضم ديالي يكون مزيان الى ما غير ذلك. اخر حاجه بالنسبه للعشاء، كاين الناس اللي كياخذوا عوض مثلا ما كياخذوش هادشي، كياخذوا اون سوب، كياخذوا صوبه، حريره، حسوه الى ما غير ذلك. مزيان، غير هو خاصني نزيد معاهم، يا اما نتفادى اني ناخذ معاهم الشباكيه، حيت مثلا ملي كنت غناخذ حريره ناخذ معها الشباكيه. علاش؟ حيت فيها اولا السكر، حيت هذاك العسل اللي فيها هو عسل غير جيد، السكر مقليه اون بلوس، وغتعطيني الطاقه بزاف. دونك هاد الشباكيه نحاول نتفادى. بغيت ناخذ شي حاجه حلوه مثلا مع حريره، ناخذ التميرات. داكوغ. ثم الا كانت حريره هي فيها القطنيات، فيهم بروتينات نباتيه، نقدر الناس اللي كيديروا معها اللحم او نزيد معها بيضه مسلوقه مثلا، باغي بور لا سوب، او لا مورسو ديال الحوت ما يكونش مقلي لا اونكور، حيت قلنا ان المقليات ممنوعه علينا. كاين شي سؤال؟ Alors oui, alors une personne qui est végétarienne, est-ce qu'elle a moins de chances d'avoir un cancer? داكوغ. الناس اللي كي سون فيجيتاريان، يعني كياكلوا غير الخضار، كاين الخضار والبيض والحليب ومشتقاته. هاد الناس بطبيعه الحال، حيت الابحاث بينات ان بلات كتكون اكثر ان المواد الحيوانيه هي اكثر مسرطنه. و اون بلوس دو سا، حنا الحوايج اللي كنقليوهم لو بلوس مثلا هي الحوت، هي اللحوم اللي كيكون محروقه بزاف. دونك بوتيتر كاين ابحاث اللي غتقول لك ان اوكي لو فيجيتاريزم غيعطيك موان دو شانس باش تكون عندك لو كونسير، مي اكوتي لو فيجيتاريزم خاصو يتميتريزا. خاصني نعرف ندير لي بون اسوسياسيون، يعني خاصني نعرف
شنو غناخذ باش نكمل لي بروتين ديالي؟ علاش؟ حيت لي بروتين فيجيتال يعني البروتينات النباتيه ديما كيكونوا ناقصين فيها الاحماض الامينيه لي زاسيد اميني. دونك خاصني نكمل مثلا غناخذ لي سيريال يعني الحبوب غناخذها مثلا مع الحليب باش تكمل هي ديك البروتين، حيت الحليب ناقصين فيه بعض الاحماض الامينيه ولي سيريال ناقصين فيهم احماض امينيه اخرى. داكوغ؟ دوطخ كيسيون؟ داكوغ اون كونتينيو. دونك هنا قلنا سي لا جورني تيب، سيتي لا جورني تيب هي هادي. الا كنت مثلا يلاه بادي في العلاج، انا الوزن ديالي مزيان، انني ما كنعانيش من المرض، ما كنعانيش من القيء الى ما غير ذلك. وبودا مومون كاين بعض الناس اللي كيوقع لهم انهم ما كتبقاش عندهم الشهيه. هنا في مومون لا هما اصلا كياخذوا العلاج ثم ما عندهمش الشهيه، يعني الوزن ديالهم كيبقى يهبط بزاف. هاد الناس شنو غيديروا؟ شنو يقدروا يديروا؟ هنا جو بريفيليجي مثلا بغيت ناخذ فاكهه، جو بريفيليجي انا ناخذها على شكل عصير. علاش؟ حيت الا درتها عصير غنشربها ديجا دغيا، غدوز ليا دغيا اول حاجه. ثاني حاجه دوك الالياف الغذائيه اللي دويت عليها قبيله بحال كنطحنهم، دونك كيتمزقوا، دونك كتجيني سهله للهضم. دونك الجسم ديالي كيهضمها بسرعه. الا هضم الجسم ديالي بسرعه انها ما غيجيني الجوع بسرعه اكبر عاوتاني، دونك غنقدر نعاود ناكل دغيا من بعد. هذا اللي غيعاونني باش نرجع الوزن ديالي. انا مثلا درت عصير ورغم ذلك ما واخا هكاك ما كفانيش، نقدر نزيد معاه مثلا كيف ما قلت قبيله تمر او الزبيب او الكركاع او اللوز. علاش؟ باش هذا العصير ملي كناخذو هو راه الحجم ديالو، مثلا غناخذ كاس د العصير راه هو الحجم نفسه. الا زدت فيه مثلا تمره راه ما غيتبدلش الحجم بزاف، غير هو تزاد فيه الطاقه اكثر. مثلا الا كانت فيه 100 كالوري غتكون فيه واحد 120 ولا 130 ولا 150. انا كنعطي غير ارقام غير بحال هكاك ماشي صحيحه. دونك انا الحجم هو نفسه ولكن خديت سعرات حراريه وطاقه اكبر، دونك هذا غيعاونني باش نعاود نكثر الطاقه ونعاود نرجع شويه الوزن ديالي. كاين شي سؤال ونعاود نرجعوا لهاد النقطه. Une autre question, c'est quoi les aliments qui renforcent l'immunité pendant la chimiothérapie? دونك لي زاليمون كي رونفورس ليمونيتي، الاغذيه اللي غتعاون ان المناعه ديالي تطلع. دونك اول حاجه الناس كيديروا واحد الخطا كبير ملي كيجي السرطان، كيحبسوا اللحم، كيحبسوا الدجاج، كيحبسوا الحوت، كيحبسوا كاع البروتينات، ما كيبقاوش ياكلوا كاع البروتينات الحيوانيه. انا ما كنقولش لهم انهم تاكلوا يوميا ديما بزاف بافراط، ولكن ضروري من البروتينات الحيوانيه حيت هي كتدخل في تركيب الكريات البيضاء، مثلا كتدخل في تركيب الدم، خاصني الحديد، خاصني الفيتامينات اللي كاينه في هذه البروتينات. دونك parmi les choses qui aident باش تبقى عندي l'immunité طالعه هما لي بروتيين انيمال لي فيوند، مي اوسي اون اليمونطاسيون ايكيليبري. راه شتي واخا ناكل غير اللحم مثلا، دونك ديال اللحم يعني الدجاج، الحوت الى البيض الى ما غير ذلك، واخا ناكلو اكوتي ما كناكلش لي ليغوم اللي فيهم لي فيتامين ولي سيل مينيرو باردون، يعني الفيتامينات والاملاح المعدنيه، بحال الجسم ديالي ما كيبقاش فونكسيونيل. راه كنعطيه واحد الحاجه، ولكن هاد لي فيتامين راه هما اللي سي لي كاتاليزور في الجسم ديالي، هما اللي كيخليو ان داكشي اللي كناكل الجسم ديالي كيقدر يستعملو. مثلا الفيتامينات الدور ديالها كتسرع التفاعلات الكيماويه، كاين فيتامينات اللي كتاجي على المناعه، كاين الاملاح المعدنيه مثلا كالكالسيوم اللي كتعطي لها ملي كتحارب ضد هشاشه العظام الى ما غير ذلك. دونك ما كاينش واحد الغذاء بالضبط اللي غيعطيني المناعه اكثر من واحد اخر، ولكن كنعرف ان التغذيه متوازنه ومتكامله وناكل من كل شيء، غير الحويجات اللي قلنا في الاول ما ناكلهمش، يعني هما السكر، المقليات، لي كونسيرف هما اللي ما ناخذهمش. لو ريست ناكل من كل شيء دون افراط ودون تفريط، حيت جميع الاغذيه هي جيده للصحه ولكن في حد المعقول ديالها. مثلا كاين واحد الخطا شائع اللي كيوقع، كيقول لك اوكي انا راه كناخذ زيت العود، راه غير زيت العود، اوكي زيت العود مي راه زيت، واخا هكاك راه كتبقى زيت، يعني فيها طاقه بزاف، يعني الا كليت منها بزاف راه غتضرني في صحتي، راه غتعطيني السمنه، غتعطيني الى امراض اخرى. دونك واخا زيت العود مزيانه للصحه ولكن خاصني ناخذها بالكميه اللي هي خاصني ناخذها فيها. Alors une autre question, mon mari est cancéreux du côlon, quel aliment pourrais-je lui donner? Quel aliment pourrais-je lui donner? D'accord. Pour le cancer du côlon, on va conseiller une alimentation là aussi équilibrée. غنعاود راسي بزاف، غنبقى نعاود هذه الكلمه بزاف باسكو ça me tient à cœur. Une alimentation équilibrée, تغذيه متوازنه. On va privilégier les fibres alimentaires. هاد les fibres alimentaires فين كاينين؟ كاينين في الالياف الغذائيه، كاينين في الخبز ديال القمح ديال الدار، جي اونكور اللي استطاعتو ياخذوا ديال الدار ويخليه بالنخاله ديالو كامله. اللي ما يقدرش ياخذوا من لو كوميرس ولكن ياخذ الكومبلي لو بلو كومبلي بوسيبل لو ميو سي. دونك هاد الالياف الغذائيه هذا اولا. اوسي باغ اكزومبل لي سيريال، كاين لي فلوكون دافوان بلو سون ديالهم بالنخاله ديالهم بالغشاء ديالهم، هادو ايفون بيرميتر ان لو كولون نعتنيو به
Aussi, champion du monde في الالياف الغذائيه كاين les légumes crus et les légumes cuits. Par contre, غنحضم les légumes crus vu que انا كنتعالج دونك المناعه ديالي كتكون نازله. دونك هاد لي légumes crus الخضره الا كانت خضره غنحاول نغسلها مزيان ونحضي بزاف وبزاف وبزاف مع الحوايج اللي كينبتوا في الارض والخص. الخص غنحاول نغسلو 7 المرات بالماء والحامض، نغسلو 7 المرات. جو لو دي جو ريبيت، نغسلو مزيان. الا كنت على l'extérieur ما ناكلش الخص systématiquement, c'est une règle à suivre. Là, quand à l'extérieur, je ne prends pas de salade verte. Ensuite, غنحاول aussi diversifier l'alimentation ديالي، ما نحيد حتى شي حاجه. Un point très très important, نشربوا الماء. L'hydratation au moins surtout si je suis en chimiothérapie 3 litres d'eau par jour. 3 لتر الماء في النهار، وما نشربش غير ماء واحد. مره ناخذ ديال الروبيني نطيبو ونغليه ونخشيه في الثلاجه، مره ناخذ الماء فلان مره ناخذ الماء فلان. علاش؟ حيت الا بقيت كنشرب غير لا ميم نفس الماء كنشربها يوميا. بحال في الخضره كامله كناكل غير مثلا غير الدنجال زوبيرجين. دونك هل يعقل ان انسان كياخذ خضره واحده؟ ما يمكنش. سي باغي، لا يعقل ان انسان كيشرب ماء واحد. دونك حيت الماء زايد فيه لي مينيرو فلاني، هذا زايد فيه لي كالسيوم، هذا زايد فيه الفوسفور، الى ما غير ذلك. دونك كل نهار او لا ريغوليرمون نبدل لي زو ديالي ونشرب افيك ابوندونس. Une autre question avec. Alors, كنسمعوا بزاف تناول البصل والثوم اقوى مضادات السرطان والاكسده، هل هذا صحيح؟ مضادات الاكسده كثيره في الطبيعه. دونك موا كتعجبني واحد الحاجه نقولها في الحياه عامه. ما كاينش سر، ما كاينش واحد سر النجاح في الحياه. سر النجاح في الحياه هو المثابره. دونك وي البصله والثوم مضادات الاكسده، ولكن كاينين مضادات الاكسده اخرى في الطبيعه، مثلا سكينجبير، الكاكاو الى ما غير ذلك. كاين مضادات اكسده كثيره في جميع الاغذيه فيها مضادات اكسده. دونك هنا وي البصله والثوم مزيان. كاين الناس اللي الخطا اللي ما خاصناش نوقعوا فيه هو اننا نسحبوا راسنا غير درت غير واحد الحويجه صافي غيتحل لي المشاكل كامله. لا، بغيت ناخذ البصله والثوم نقدر ناخذها ماشي مشكل اون كور، ولكن اكوتي خاص تكون عندي تغذيه متوازنه. خاصني ناخذ هذيك الاغذيه اللي خاصني ناكلها كامله. عاد ناخذ البصله والثوم ولا ناخذ العشبه الفلانيه ولا ناخذ تيل شوز ولا تيل شوز. علاش؟ بحال كندير شي دار كنبنيها بلا اساس غادا طيح. دونك اول حاجه خاصني ندير الاساس ديال الدار ديالي اللي هو التغذيه المتوازنه. من بعد بغيت دي كومبليمون، بغيت ناخذ الغذاء فلاني ولا الفاكهه فلانيه حيت قريت انها مزيانه، اوكي، مي با افون، ما تكونش قبل من التغذيه المتوازنه. Alors une autre question. الدقيق الابيض والارز هل مضر للمرضى بالسرطان؟ بالنسبه للدقيق الابيض دوينا عليه قبيله. هو مني كنت كنصح نصحت بالخبز الكامل ديال القمح ديال الدار. شنو المشكل الدقيق الابيض؟ هو اولا هذا الدقيق ما فيش الياف غذائيه، يعني سريع الهضم، يعني كيطلع لي السكر دغيا، يعني دغيا غيجيني الجوع. هذه اول حاجه. ثاني حاجه الدقيق الابيض جينيرالمون الدقيق لو بلي تبدل بزاف، الى ايتي بوكو موديفي. دونك نحاول نقص منه ولكن سون بور اوتون لو سوبريمي. الدقيق الابيض باغ كونطخ غنحيدو ما غناخذوش، ديما غنمشي فيغ لو كومبلي، يعني الكامل القمح بالنخاله ديالو. اون غرو الناس اللي كيشريو القمح غيطحنوه وما يغربلوه ما حتى شي حاجه ويكونسوموه. بالنسبه للروز قدرت ناخذ لو ري كومبلي مزيان احسن. ما عنديش ما باستطاعتيش حيت واخا كاك لو ري كومبلي الروز الكامل كيبقى غالي واحد شي شويه، نقدر نتناول الروز باش نعوض به الخبز، نقدر ناكل البطاطا باش نعوض بها الخبز الى ما غير ذلك. اوكي. Alors une autre question. الدجاج المهرمن هل يضر بصحه المرضى؟ المهرمن جو بونس فيه لي زورمون. المهرمن داكور. دونك اللي خاصنا نعرفوا ان لاندستري ديال ان الدجاج جينيرالمون باش تخرج الدجاجه فيها 2 كيلو 3 كيلو كيكونوا فيها الهرمونات. دونك حنا شنو غنكونسيو؟ الهرمونات سي دي شوز شيميك، مواد كيماويه اللي فورسيمون غتضر الجسم ديالنا. علاش ولاو السرطانات كثار؟ حيت ولينا كناكلوا اشياء اللي فيها مواد كيماويه كثيره اللي موديفيه الى ما غير ذلك. دونك حنا شنو غننصحوا؟ يقدروا الناس ياخذوا الدجاج بلدي تبارك الله، مي سا ريست كوميم اسي شير، ولكن راه ماشي ضروري ناكل نص كيلو ديال الدجاج، راه ناخذ غير طريف صغير غيكفاني. ما قدرتش نحاول نتفادى ديجا لا داند اللي فيها بزاف ديال لي زورمون، ما قدرتش كذلك احسن حاجه ما خديتش نحاول نتفادى الاعضاء في البلايصات في الدجاج اللي هما العنق والجناوح اللي فيهم لي زورمون اللي كيبقاو فيهم لي زورمون بزاف اللي ما كيتبوريفيوش. مي احسن حاجه كنعاود نقولها هو الدجاج البلدي، قدرت عليه سا سخي جينيال. Alors une autre question, je pense que c'est un hors sujet. Comment retrouver une motivation pour reprendre un bon équilibrage alimentaire pour une perte de poids?
D'accord, je réponds brièvement, même si c'est hors sujet. La motivation ne doit pas ما خاصهاش تكون غير لو بوان. لا موتيفاسيون خاص تكون ان الحياه ديالي كامله انني انا بغيت نبدل حياتي، بغيت نبدل شي حاجه في حياتي، ما تكونش ليا ان شيفر اللي غيبان ليا في لا بالانس. داكور باسكو الا كانت ليا ان شيفر اللي غيبان ليا في لا بالانس، هذاك لوبجيكتيف اللي داير انا غنبغي نوصل ليه كوت كو كوت، غنوصل ليه تري رابيدمون، دونك فورسيمون با دو لا بون فاسون. لوبجيكتيف هو انني خاصني نتهلا في صحتي افون توت شوز. دونك لوبجيكتيف ماشي هو لي شيفر مي ما سونتي افون تو، وان شاء الله يكون الخير. Alors, Alors, que pensez-vous des compléments alimentaires type chlorophylle pour les patients du cancer? Moi, je vais encore me répéter. Les compléments alimentaires, c'est bien. La chlorophylle, ok. Mais pas ما ناخذهاش قبل من تغذية متوازنة. ما غنمشيش نلقى ان كاين الحل غير في واحد الحويجه، لا ندير تغذيه متوازنه. حيت الا خديت تغذيه متوازنه كرويي مو غير درت واحد 80 ولا 90% ديال العمل. اللهم انا ندير 80 90% ديال العمل ومبقى شاده حياتي كامله، اولا ندير مثلا واحد 120% مده اسبوع ومن بعد ما نبقى ندير والو. نو اللهم قليل ومداوم اولا كثير ومقطوع. اي لا اوسي ما نمشيش نقلب على دي شوز ميراكل، ندير بعدا لا باز. ابري سي يا بوكو دي كومبليمون سا ديفير دي كا، كل واحد شنو خاصو. جو كوني جينيور فوتر كا مي شاك بيرسون a besoin de telle ou telle chose et ça se retrouve en consultation. كل واحد كتشوفو شنو خاصو سبيسيفيكمون. Alors, une autre question. الناس اللي مرض بسرطان الثدي شنو ياكلوا واش رياضه صحيه ليهم؟ Merci beaucoup pour cette question. هنا اللي كنعرفوا ان on parle du السرطان en général. تدي او لا une autre localisation هنا كيبقاو دي سبيسيفيسيتي صغار مي en général الا تبعنا هاد النصائح اللي عطيناكم اليوم راه تو لي كونسير راه سا ريست دي سيلول تومورال لي كونسيروز اللي هما لو ديفلوبمون ديالهم يدوا ايتر مينيميزي الى ما غير ذلك. حاجه مهمه بزاف علاش جيتي ميرسي بور سيت كيستيون هي لاكتيفيتي فيزيك، الرياضه. ماشي انا حيت مريض، حيت السرطان هو اوكي هو مرض العصر، ما كيبقى غير مرض. الا تعاملت مع انه كغير مرض ان شاء الله غنتشافى منه. دونك ماشي حيت انا مريض غنحبس حياه ديالي غتسالي، لا او كونترير. الا بقيت كندير لاكتيفيتي فيزيك، كنخرج كنتحرك، كنخرج نتقدى، كندير الرياضه الى ما غير ذلك، غنعاون الجسم ديالي باش يتشافى. دو ان مورالمون، دو ميم فيزيكمون، حتى لي سيلول ديالي غيبقاو حيه الى ما غير ذلك. دونك الرياضه ضروريه. ما قدرتش في الاول، غنكون عيان، كنت مرهق، غنخرج نتمشى، ضربني الشمس، نشم الهواء الى ما غير ذلك. قدرت نمانتوني اون اكتيفيتي فيزيك ريغولير واحد 3 ولا 4 fois par semaine 1 heure، سي بيان، سي ميو كو دو ريستي نبقى جالس سيدونتير، جالس غير ما كنتحركش، غير مستسلم للمرض. حيت الا استسلم للمرض سي سور انني غنخسر المعركه. باغ كونطخ الا انا نضت وقاومت ودرت الجهد ديالي باش نشفى من المرض، ان شاء الله غيجيب الله الخير وغنتشافاو كاملين ان شاء الله. Alors, une dernière question, parce que le temps est fini. Alors, un patient après chimio du cavium et n'ayant pas repris son poids normal, comment peut-il se débarrasser des résidus de la chimio dans son corps et reprendre son poids normal? Donc, le poids normal, au début, il va reprendre des kilos peut-être assez rapidement, mais pas beaucoup. Là, qui va reprendre le poids normal, c'est justement, si vous vous rappelez, quand j'ai parlé de jus, le volume ديالو كبير، on va faire la même chose في التغذيه ديالنا كامله. باش نرجع لو بوان نورمال ديالي، ديجا غندير لا رègle انني ناكل 3 repas، une collation voire 2 collations voire 3 collations si j'en ai besoin. يعني الى 3 الوجبات ناخذهم 3 بهم زايدين على الوجبات الاساسيه. هنا اوسي جو في اجير سور لو فوليوم، غنركز حول المحتوى ديال الحوايج. يعني عندي ان فوليوم قد هكا مثلا، غنحاول نزيد فيه بعض الحويجات اللي غتعطيني طاقه اكثر دون ما تغير ليا الكميه ديال الغذاء. يعني مثلا بيض ديال البيض نزيدو مثلا مع اون سوب نحرك معاها، مثلا كيف ما قلت قبل الفواكه جافه نزيدها مع عصير، مثلا نزيد في الجبن او فرماج محكوك الى ما غير ذلك. هنا غنبقى ديما حارس انني ما نديرش المواد اللي فيها المواد الحافظه. كان واحد اخر حاجه اللي غنديرها باش نحاول نحيد لي ريزيدو دو لا شيميوثيرابي. De 1, غنبقى نشرب الماء ديما pour m'hydrater pour purifier mon corps. Et là aussi نحاول نرجع حياه عاديه، يعني نخرج نخدم وندير الرياضه. حيت الرياضه ça permet de sortir les toxines، نخرج شحال من حاجه. لاكتيفيتي ديال لو كور ديالي بحال غتعاود ان شاء الله تبدا، وبالشفاء ان شاء الله العاجل لهذا السيد. وحنا معاك ودعواتنا لك بالشفاء. Alors, on vous remercie pour votre intervention. Le temps est fini, on l'a dépassé de 5 minutes. Merci si vous avez quelque chose à dire.
Merci beaucoup, merci à toute l'équipe de تعطي هاد l'opportunité. حنا لي بروفيسيونيل دو سونتي نعاونوا الناس بقدر الامكان، وحتى حنا نعرفوا حيت الناس بعض المرات كاين الناس اللي كيمرضوا ولا عندهم مشكل معين ما كيعرفوش فيغ كيل سبيسياليست سو ديريجي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه كنتمنى لكاع الناس اللي كيعانيوا من داء السرطان خاصه جميع الامراض ان الشفاء العاجل ان شاء الله. غير ما الناس ما ييأسوش ويبقاو منتظرين على العلاج ديالهم، وجعل الله خير. وشكرا بزاف على التتبع، الى اللقاء ان شاء الله.